السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جيت باش نبارطاجي معكم les questions qu'on va vous poser quand vous allez passer un entretien d'un centre d'appel. هنا غادي نحاول نطرح عليكم les questions récurrentes اللي كيطرحوا pour les centres d'appel. Alors, la première des choses qu'on va vous demander, c'est parler avant باش ما نبدا les questions. قبل ما نبدا معكم الاسئله اللي كيتطرحوا كنفضل انا غادي نخلي لكم لتحت في لا ديسكريبسيون واحد لا فيديو اللي خصكم تشوفوها قبل ما تدوزوا لان انتروتيان باش تعرفوا لمن غتدفعوا فين غتدفعوا علاش غتدفعوا كيفاش شنو التحضيرات اللي غادي تحضروا قبل اصلا ما توصلوا للونتروتيان كيفاش انكم تخليو نتوما كتجيريو لي كيسيون اللي غيطرح عليكم لو ريكروتور. دونك هادشي كامل غتلقاوه في واحد الفيديو غنخليه لكم لتحت في صندوق الوصف، شوفوه غادي يفيدكم بزاف. المهم دابا نبدا معكم في لي كيسيون. لا بروميير دي كيسيون سوا حيت عندكم دو زونتروتيان فوار ثلاثه. لو بروميير انتروتيان كيكون ان انتروتيان تليفونيك، يعني هذاك كتكونوا في داركم اولا في جو نسي با او on vous appelle et on vous passe un entretien téléphonique. Donc هذا c'est le premier entretien. Le deuxième entretien, c'est quand vous allez directement sur place, ou le troisième entretien qui est avec un chef de projet, ou c'est lui qui va vous valider. Et bien sûr, un entretien écrit. Pour l'entretien écrit, هادشي غادي نهضر لكم على دابا غنهضر لكم غير على l'entretien oral. Pour l'entretien écrit غادي نهضر لكم عليه من بعد، حيت بالنسبه l'entretien écrit ça dépend ديال شمن سونتر دابيل دفعتولو، شمن اش كنقولوا ليه، شمن بروجي غادي تخدموا فيه، شحال بزاف ديال الحاجات، يعني واش كوميرسيال واش تكنيك واش ايميسيون واش ريسبسيون، كاين بزاف ديال الحاجات. فهنا غادي نحاول انني نلخص لكم كل شيء. دونك هنايا on va vous demander la première des choses انكم تبريزونطاو. On va vous demander de vous présenter. Parlez-moi de vous ou la présentez-vous, quelque chose du genre. هذه هي la question, la première des questions. أول حاجة غادي ننصحكم فيها soyez bref et vos réponses elles doivent être courtes. Ne dépassez pas 30 secondes pour répondre à une question pareille. Essayez de vous présenter, شنو سميتك شنو كنيتك شنو قريتي فين كتسكن شنو هذا، سي تو. ما تطولش. وحتى باش علاش كنقول لكم ما تطولوش، باسكو انا كنهضر على الناس اللي ما متمكنينش بزاف من اللغه الفرنسيه ولا قد الحال وغيحاول انه غادي يمشي حويطه حويطه، يعني كيفاش تنجح وانت النيفو ديالك ابين على قد الحال. حاولوا تدربوا على لا برونونسياسيون دي مو قبل ما تمشيو، يعني هادشي كامل حضروا ليه قبل، سيروا حافظين كاع. فهمتي ما تجتهدش. حاول انك لا برونونسياسيون ديالك تكون كوريكت. لي الكلمات اللي غتهضر معاهم حاول انك ما ديرش، حيت هادشي اللي غادي يحتاجو، ما ديرش برونونسياسيون تكون كوريكت. الكونجوغيزون ما تجتهدش فيها بزاف، دير غير استعمل غير لي هذاك الكونجوغيزون اللي سهله، بريزون فوتور باسي. ما كاينش داك باسي كومبوزي وداك التخربيق كامل كونديسيونيل وهادشي كامل با لا بين ما نستعملو، باش كنبقى في واحد لا زون سيف، ما نخافش فيها بزاف. هذه حاجه. عاوتاني لي مو اللي غنستعمل، بزاف ديال الناس كيديروا عندهم مشكله الفيمينا او الماسكولين، يعني عنده مشكل ديال لو ولا و ان و اون. هنا حاول قبل ما نمشي كاع لي مو اللي غادي نستعمل نحاول نتريني عليهم في الدار، نتريني اولا نشوف شي صاحبي ولا صاحبتي دوز ليا اونتروتيان، تقول لي نقول لها سوليني هاد لي كيسيون وهما لي ريبونس اللي غادي هذا. ودوك الجمل اللي غادي نقولهم تاكد منهم في انترنت. الحمد لله دابا ولا كلشي ديسپونيبل في انترنت، نشوف واش ديك الكلمه صحيحه واش غلطه واش كتقال له واش كتقال لا، وما نجتهدش. هذه احسن حاجه باش كتبقى فهمتي غادي في السليم خلاه هذاك. المهم ما تديوش عليا، انا كنحاول نهضر معكم هكا بالدارجه ونشرح لكم، راه غير باش نوصل لكم مزيان الفكره وصافي. حاجه الثانيه يقدروا يسولوكم على علاش اختاريتوا notre centre d'appel. Pourquoi vous avez choisi notre centre d'appel?
اولا غادي المهم غيسولوكم هاد لا كيسيون علاش اختاريتوا لو سونتر دابيل ديالهم. vous allez essayer de parler positivement على داك لو سونتر. يعني غتستهضروا على السمعه ديالو، على كيفاش السمعه ديالو كاينه في لو مارشي، انكم عندكم دي زامي خدموا فيه وانكم ils sont très satisfaits، على كاع الحاجات الزوينين في هذاك لو سونتر دابيل. vous allez essayer de le dire. Aussi, vous allez on va vous demander aussi qu'est-ce qu'un centre d'appel. Qu'est-ce qu'un centre d'appel? Oui, يقول لك شنو هو un centre d'appel. غادي تحاول انك تجاوبوا بون كيف كنقول لكم ديما réponse تكون simple ou claire. Donc, vous allez dire comme quoi un centre d'appel est une plateforme regroupant un ensemble de moyens pour traiter des appels téléphoniques, soit entrants, soit sortants. Également, ça dépend là le centre mais également les emails, les SMS, les courriers et tout autre moyen de communication entre une société et ses clients. Donc c'est ça. C'est simple. انا حاولت نعطيكم une réponse ولكن نتوما حاولوا ديروا une phrase من عندكم. Donc un centre d'appel, c'est une plateforme regroupant un ensemble de moyens pour traiter les appels téléphoniques entrants ou sortants d'une société. بغيتو تزيدوا à part les appels حيت كاينين des centres d'appel ما كيديروش غير les appels. كيديروا حتى لي tout ce qui est chat، كيديروا les emails، courrier، SMS، هادشي كامل كيجاوبوا على شركه واحده اخرى. بمعنى غنحاول نقولها لكم بالعربيه باش تحاول توصل لكم الفكره وتكومبوزيو نتوما جمله من عندكم. هي بمعنى انها واحد الشركه كتاخذ المكالمات او لي اس ام اس او هذاك لي زيميل ديال شي شركه واحده اخرى اللي كتكون هي بينها وبين الكليون ديال ديك الشركه. صافي، هذا هو معناتها. غادي تحاولوا تقولوها بهذه الطريقه هذه وكونوا كيف قلت لكم سامبل ديريكت كلير في لي ريبونس ديالكم. السؤال اللي كيتطرح عاوتاني شنو هما لي كاليتي ولا لو رول كاريمون ديال ان تيليكونسيي. يعني غتقول لهم شنو هو ان تيليكونسيي، شنو هما لي on va aussi vous poser شنو هما لي défauts les qualités plutôt les qualités ما يطلبوش لكم لي défauts les qualités d'un téléconseiller شنو خصو يكون فيه. دونك قلنا غيسولكم على لي كاليتي اللي خصهم يكونوا في ان téléconseiller ولا في ان bon téléconseiller. Donc vous allez parler de la patience, de l'adaptabilité يعني كيتادابط مع اي حاجه، la connaissance, l'attitude à communiquer. Il doit avoir si vous allez faire de l'esprit positif. Donc aussi on peut parler de ça veut dire qu'il doit être ponctuel حيت بزاف لي سونتر دابيل خاصهم هادشي. دونك ابري غادي يسولوكم اشنو اخر، غيسولوكم على لي كاليتي ولي ديفو ديالكم نتوما. دونك بالنسبه لي كاليتي غتحاولوا تشوفوا لي كاليتي اللي غيفيدوا لو سونتر دابيل يكونوا فيكم، و لي ديفو essayez de voir شي ديفو اللي ما غاديش يضر ان سونتر دابيل. يعني بحال دابا بالنسبه لي كاليتي اللي فيكم كيف حنا هضرنا شنو خص يكون في ان بون تيليكونسيي، قولي لهم هذوك هما لي كاليتي اللي فيكم. يعني vous êtes ponctuel, vous êtes patient, vous aimez travailler en équipe, vous aimez le travail de groupe, vous avez un bon sens de communication. شنو المهم شي حاجات اللي غادي يفيدوا لو سونتر دابيل tout simplement. يعني هذيك الشركه خاصني انايا شي حاجه اللي غادي تفيدني، لي كاليتي اللي فيك هما اللي غادي يفيدوني انا في الخدمه ديالي، هادشي اللي خاصني. يعني حتى نتوما غتقول لهم لا ميم شوز. حاجه اللي بالنسبه لي ديفو اساي دو شوازير شي ديفو اللي ما غاديش يادي لو سونتر دابيل او لا يقدر كاع يفيدو.
les غادي يفيدو par exemple la curiosité. Si vous êtes curieux, ça veut dire que غادي تبغيو تعلموا. يعني انا quand c'est quelqu'un qui est curieux يعني كيدخل كيبغي يعرف، يعني غادي حتى فاش غادي نعطيه اون فورماسيون او شي حاجه او حتى نعطيه واحد المعلومه صغيره غيبغي يعرف، غيبغي يزيد، غيقلب، غيبغي ايفولوي، غيبغي يزيد لقدام. يعني هادشي غادي يفيدكم غيفيدو في الخدمه ديالو. يعني هذا سي اون بون كاليتي بالنسبه سي ان بون ديفو بالنسبه لان سونتر دابيل راه مزيان. دونك بحال هكذا. دونك هنا هضرنا على لي ديفو، هضرنا على لي كاليتي. بالنسبه لي كاليتي تقدروا تقولوا اوسي لا فليكسيبيليتي، لادابتابيليتي، بزاف ديال الحاجات. ابري كيجيو دوطر كيستيون ديبوندون ديال لو بروجي او فين غادي تخدموا. يعني غيقول لكم comment gérer un client difficile، comment يقدر عاوتاني يسولكم يقول لكم شي برودوي حداكم، جو سي با، عندكم شي ندادر شي حاجه يقول لكم جرب تبيع ليا هاد الندادر ولا هذا الا كانوا كيديروا لا فونت. كاين بزاف بحال على حساب. هنا كاينين دي كيستيون ديبوندون ديال شنو كيديروا. حاجات اخرين غادي يسولوكم على لو سي في ديالكم. هادشي هنا فاش كنقول لكم بانكم تقدروا نتوما تجيريو هذاك لونتروتيان. يعني غيسولكم على لو سي في ديالكم اشنو على حسب شنو فيه. بحال دابا الا كنتي داير بانك دوزتي ان ستاج، il va vous parler de il va vous demander de parler على هذاك لو ستاج. الا كنتم مدوزين عندكم شي اكسبيريونس قبل غيقول لكم هضروا لي على هذيك الاكسبيريونس، كيفاش دازت، كيفاش هذا. الا كنتو ديجا خدمتوا في شي بلاصه وخرجتوا منها غيقول لكم علاش خرجتوا منها. هنا انا كنفضل انكم ما تهضروش خايب على لونتربريز فين كنتو او اي بلاصه كنتو فيها، باسكو غيقول حتى منين غادي يخرج من عندي فا فيغ لا ميم شوز. ما تقولوش حيت دابستو، ما تقولوش حيت ما عجبكمش الصالير، ما تقولوش هادشي كامل ما يتقالش. اي حاجه نيجاتيف على لا سوسيتي فين كنتو ما تقولوهاش. قولوا باغ اكزامبل انكم كتشوفوا بان القدرات ديالكم كانت شويه، كنتو باقي عندكم جهد فين تزيدوا تخدموا، ان مثلا كانت تما كاينه ما عندكم ما كت ما عرفتش كيف غنشرح لكم. زعما بحال دابا لي كاباسيتي ديالكم كانوا كثر من هذيك الخدمه، يعني انكم فيكم الجهد. هنا كتبينوا له انك راك عندك الجهد وباغي تخدم وباغي تزيد لقدام. غادي يسولكم عاوتاني بلاتي نتفكر. وهنا من بعد كاينين دي كيستيون بياج اللي غيسولك مثلا الا كنتي سورتو الا كنتي لا فورماسيون بعيده ديالك بعيده على لو دومين اللي كيديروا. هنا غادي يحاول يطرح عليك دي كيستيون بياج. غيقول لك مثلا انت الفورماسيون ديالك تكنيك وهنايا كنديروا الكوميرس، او الا كنتي انت داير داكشي كوميرس وهنا كيديروا التكنيك، وتقول ليه غيقول لك زعما راك بعيد على لو دومين ديالنا. هنا تشوفا اسيي باش تجاوبوا بواحد الثقه في النفس وهذا كوم كوا انك تشوي اون بيرسون اسي انتيليجنت باش انك في لا فورماسيون تعلم، وانك اون بيرسون كتبغي تتعلم وكتبغي تزيد قدام وكتبغي تعرف حوايج جدادين باش تزيد لقدام. دونك هادشي كامل الا قلتوه ان شاء الله غادي يدوز لونتروتيان ديالكم بخير وعلى خير وغتزيدوا لقدام. وكيبقاو دوطر كيستيون اللي يقدروا يطيحوهم عليكم كتبقى فهمتي. المهم هنايا انا عطيتكم واحد 70% ديال لي كيستيون اللي غيطرحوا عليكم، والباقي كيبقى على الله. كنتمنى ان يعجبكم هذا الفيديو، يفيدكم بزاف. انا هذا الفيديو كنديروا للناس اللي مبتدئين اول مره غيدوز ان انتروتيان، داكشي فريمون لي بازيك كنحاول نعاونهم. وانا كنقول لكم الا احتاجيتوا اي حاجه او عندكم اي كيستيون تقدروا تخليوها ليا لتحت في لي كومونتير، وان شاء الله ندير لكم فيديو عليها مفصله اولا نجاوبكم في لي كومونتير على حسب لا كيستيون. وكنتمنى يسهل ربي على الجميع وان كل واحد يخدم فاش ما بغى. كنعرف بان لو سونتر دابيل بانكم غادي تخدموا فيه غير غديباني، وكاينين دي زيتوديون كاينين هذا. دونك الله يسهل على الجميع فاش ما بغى. وكنتمنى الى عجبكم الفيديو تشتركوا في القناه وتضغطوا على زر لايك.